ناخد اتصال وارجع تاني نقول الو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. لو سمحت حضرتك، انا عندي رجليا بتورم من قدام ووش رجليا من قدام ورم على طول، ورحت الاوعيه الدمويه ورحت لكبد وكلى وعملت تحاليل وعملت حاجات كتيره ما فيش فايده، الورم مش راضي يروح. رجل واحده ولا الاثنين؟ الاثنين. الاثنين. طب التحاليل والفحوصات دي يعني طلعت ايه؟ ما عنديش سكر ولا عندي ضغط يعني حضرتك. وانت وزنك مليان؟ تمام. هو غالبا لما بنلاقيش حاجه في الفحوص بيبقى الوزن الزائد هو واحده من اسباب تورم القدمين، بالاخص لما يكون معاهم التهاب مفاصل، الحركه قليله. دايما بنقعد كتير، رجلينا تورم مع القعده، نصحى من النوم الصبحيه نلاقي الورم قليل، ده دايما مرتبط بالوزن ومرتبط بعدم الحركه. تمام اوكي. فكره يا دكتور انه ارفعوا رجليكوا او كده دي بتجيب نتيجه ايجابيه؟ ما هو الصبحيه بيقوم من النوم بيلاقي رجليه مفيش فيها ورم. تمام. بس بننصح اللي هم بيقعدوا فترات طويله ورجلهم قاعدين منزلينها، لما يجي يعني يستريح يرفع رجليه قدام منه بس ويحاول يمشي وتحاول تخس بقى هي بالنسبه لك. طبعا هو ده العامل الاساسي اللي هي بتحكي عنه. اوكي. طيب ارجع تاني بقى مع حضرتك، فكره انه يعني ايه اللي يوصلنا لمرحله القدم السكري؟ ايه اللي يخلي النسبه توصل؟ مريض السكر ممكن يحصل معاه حاجه من الاثنين، يحصل معاه التهاب اعصاب طرفيه وده النسبه الاكثر في المرضى. التهاب الاعصاب الطرفيه ده على مدى بعيد مش كده؟ لا، ما هو احيانا الناس بتكتشف السكر بعد سنوات من حدوثه. فيقول لك انا عندي السكر بقالي سنه ورجليا بتحرقني دلوقتي. هو السكر عنده مش من سنه، من فترات طويله. ففي بعض الاعراض المريض بيشتكي منها، يا اما فقدان الاحساس، انا مش حاسس برجليا، انا وانا ماشي الشبشب بيطلع من رجلي من غير ما اعرف، انا دوست على مسمار لقيته في الجزمه وعورني وانا ما اعرفش، انا الشبشب وانا ماشي لقيت فيه مسمار حصوايه في الجزمه عورتني وانا مش عارف. ده فقدان الاحساس. واحيانا يكون معاه الام مبرحه، انا يجيلي لسعه زي الكهرباء في رجليا صحيني من النوم، عندي حرقان دايما في اطراف رجليا ولما امشي يقل. ده التهاب الاعصاب الطرفيه، وده اكتر سبب لقرح القدم السكريه، وده اكتر سبب بيؤدي لذكر القدم السكريه. النوع الثاني من الاعراض ان المريض يقول انا عندي الام في رجليا مع المشي، في جرح او مفيش جرح، في كلو او مفيش كلو، في تغيير في شكل القدم، بس انا عندي الام في السمانه لما امشي ولما اقف تروح. العرض ده لازم يسترعي انتباه الطبيب المعالج، طبيب السكر ده اللي بيسمع الشكوى دي. ده عنده تصلب شرايين في رجليه والدم مش واصل لرجليه، ده لما هيتجرح الجرح مش هيقفل. دول القطاعين من المرضى اللي دايما بنهتم بيهم قبل ما يبقى عندهم قدم سكريه. اللي يشتكي لي من مش حاسس برجليا او الام حاده في رجليا دايما وسكري مش مظبوط، او انا مريض سكر وغالبا انا مدخن وغالبا انا مريض ضغط واحيانا انا مريض قلب. ده عنده تصلب شرايين، عنده الام لما يمشي. المرحله اللي بعديها يجي مريض شكوته انا عندي جرح مش بيقفل. الجرح اللي يمر عليه اسابيع وما يقفلش في سبب. السبب يكون يا السكر مش مظبوط، يا الشرايين ما بتوصلش الدم للرجل، يا التهاب الاعصاب بيمنع الحمايه اللي بتحصل للمريض في رجليه. دول اول مرحله بنشوفهم في العيانين، فبننصح المرضى اللي عنده جرح حصل في رجليه ما بيلتئمش يجب فحصه. المريض اللي عنده شكوى التهاب اعصاب طرفيه، طبيب السكر المعالج ليه ممكن يرشده لعده طرق من العلاج ومن الحمايه. المريض بالذات اللي عنده التهاب اعصاب طرفيه احنا بنهتم بيه جدا، لانه مريض فيه مجموعه من الارشادات لما بنقولها له تتلافى تماما. اول حاجه انا لازم رجلي اغسلها كل يوم وانشفها، اما اتوضى انشف رجلي، مكتبي فيه فوطه، رجليا ما تبقاش مبلوله ابدا، انا ما امشيش حافي سواء في البيت في النادي على التراك حمام سباحه، ما امشيش حافي وانا رايح المصيف، رايح اعمل عمره. انا بشوف كم من المرضى بالشكاوى بعد الحج وبعد العمره وفي الصيف بعد المصايف كلهم الكلام واحد، مش حافي رجلي اتحرقت.
لازم تبص في رجليك كل يوم. اتحرقت يعني؟ بمعنى مش ماشي على حاجه سخنه يعني. طبعا. اوكي. ده مشي في الحج في العمره والجو حار مش حاسس برجليه. اللي مش حاسس برجليه بنقول له الصبحيه لازم تغسل رجليك وتنشفها كويس. بص بين اصابعك. الكبار في السن ما بيقدروش يشوفوا ابنهم او بنتهم، تبص عليه. تمام. قبل ما يلبس الجزمه يحط ايده جواها ما فيهاش مسمار عشان مش هيعرف ان فيها حاجه. ما يمشيش حافي. يستخدم الكريمات المرطبه لرجليه الصبح وبالليل، تمنع تشققات الكعبين، الشقات اللي حوالين الاصابع. كويس. مريض السكر اللي ما عندوش اي حاجه، النصائح دي كفيله 80% ما يحصلهمش مشكله. اوكي، دي الوقايه. ده الوقايه وده اهم من العلاج. الرساله بنوصلها لطبيب السكر، وصل ده المعلومه دي للمريض عندك. ايوه. بص على رجليك كل يوم، بص على جزمتك كل يوم، ما تمشيش حافي تحت اي ظرف من الظروف. تمام. وجود اي جروح في الرجل لازم ما تسيبش مكشوفه، يتغسل وحط عليها مطهر وشاشه معقمه بس. وروح لطبيب، اي طبيب روح له. ما تدورش على طبيب القدم السكري، عددهم قليلين جدا. يعني ده تخصص كمان يعني؟ ايوه، احنا جراحين اوعيه دمويه. بس مع الوقت بدات الدول تدرك ان الرعايه الصحيه للقدم السكري مكلفه. ودي بتحط عبء على الدول، فبدأوا ينشئوا مراكز للقدم السكري تحت رعايه جراح الاوعيه الدمويه، ومعاه فريق معالج. يعني لما اشتغل لازم فريق موجود، طبيب السكر، غدد الصماء، طبيب الكلى، الرعايه للقدم، ورعايه الجروح، واساطر الشرايين. ده تخصص من جوه جراحه الاوعيه الدمويه. فهو الجرح يستدعي الانتباه، روح لطبيب. في علامات في القدم لو ظهرت معاك دور بقى على التخصص.